الإشارة الحمراء شو بتعمل لك؟ الإشارة الحمراء بلبنان ما بتعمل شيء. أنا قاعد على الكرسي هون، أنا فيني هلأ أعمل تأمل وإني ما أقعد أحس حالي موجود معك. النقطة الحمراء هي مش موجودة قدام عينك، النقطة الحمراء هي بنص دماغك. بده المساواة مع الرجل، لك بينزل حجم المرأة إذا بتساوى مع الرجل. الجاذبية، الخوف والجنس، وأيضاً العديد من الكلمات والأسئلة رح نوضع لها نقطة حمراء. نقطة حمراء مع ميدة أبو جودة، الجمعة 8:30 المساء على NBN.